سمعوا كوثر انتقدتني في هذا الفيديو اللي بزاف ديال الناس ما فهموش وانتقدوني فيه. اعطيوني غير واحد الدقيقة من الوقت ديالكم وسمعوا هذا السيد هذا اشنو كيقول. شحال من واحد عنده النمرة ديال صحابو او العائلة ديالو وحافظها؟ لا، ماشي كلشي حافظها. ولكن الا سولناه على النمرة ديال الله ما غاديش تلقاها عنده وما غاديش تلقاه حافظها. كيفاش النمرة ديال الله عاوتاني؟ راه وقيلا انت اللي توضرت لك النمره، راه باينة فيك وقيلا غير مطلعه علينا. الا ما عندكش النمرة ديال الله كيفاش غادي تتصل به وتعاود ليه اشنو بيك واشنو ضارك؟ كيقول لك واحد المثال، نتبعوا الشفر حتى باب الدار ونكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش نفهموك شنو باغي توصل لينا. هاك ها النمرة ديال الله، قيدها وحافظ عليها. ودي عينك، انا هذا والله الا اللي بان لك يهضر بنيتو. 2. ها 2 زيد. 4. ها 4. 4. وها 4 وحدة أخرى حتى هي. في 3. 3. في 4. ها 4. شي الا كتصوني لهاد النمرة يوميا وكتعاود ليها اشنو بيك، كون متاكد غادي تنجح في حياتك وغادي تحقق الاحلام كاع اللي دير في راسك. نتمنى تقيد هاد النمرة وتحافظ عليها وتصيفطها للناس اللي عزاز عليك، وقول ليه هاك ها النمرة ديال الله، قيدها وحافظ عليها. السلام عليكم سي نور الدين. عليكم السلام، مرحبا كوثر. خاي الله الا ما قلنا شنو كنتي كتعني بالارقام اللي قلتي لنا في الفيديو 2 4 4 3 4، راه ما فهمنا فيهم حتى شي حاجة. ولكن السي نور الدين واش من نيتك ان الله سبحانه وتعالى عنده النمرة وعنده ال portable كما قلتي لينا؟ oui غادي نوضح، mais غادي ندوي مع en général. 2 كتعني صلاة الصبح، و4 كتعني صلاة الظهر، و4 اخرى كتعني صلاة العصر، و3 صلاة المغرب، و4 واخر رقم اللي هي صلاة العشاء. هذا هو الرقم ديال الله اللي كتعاود ليه اشنو بيك واشنو خصك وشنو محتاج في حياتك. السمية ديال هذا الرقم هي الصلاة، وإلا كنتي مبلوكي هذا الرقم في حياتك عرف راسك راه مقاطع الصلة بينك وبين الله عز وجل، وعمر غادي يسمع ليك او لا يجاوبك اي يستجب ليك، وديما حياتك غادي تبقى اللور اللور. وحاجه اخرى، شحال من واحد مبلوكي هذا الرقم من حياته وحياته ولات ظلمه، بحال الا مبلوكي شي شخص عزيز عليك وما ساخيش بيه. نتمنى تحيدوا ديك bloc وتصالحوا مع الله وتتصلوا بالله باش حياتكم تولي نور على نور وتزيدوا للقدام والدعوات ديالكم يتقبلوا. والصراحة اش غنقول لك السي نور الدين، راك قنعتيني 100%، حيتاش اصلا هذه هي النمرة اللي خاص تكون عند كل شيء وبزاف ديال الناس ما عارفينهاش. وان شاء الله اكوثر انا عندي ثقة كبيرة من هاد الساعة غادي تولي النمرة ديال الله عند كل شيء. عرفتي علاش؟ حيت هادو اللي وصلوهم الفيديو كتفرجوا دابا غادي يشاركوني في الاجر. حتى لهنا غادي نقول لك غيرك محتاج هاد المعلومة ولكن ما عارفش فين غادي يلقاها. ما تكونش انا اللي تتفرج بوحدك ودوز، فيد بها الناس اللي عزاز عليك لعل الله عز وجل ينفعك بها يوم القيامة. ولا راك وصلتي حتى لهنا راه الله عز وجل اللي بغاك، داكشي علاش خلي اثر زوين تؤجر عليه، مثل سبحان الله، الحمد لله، او استغفر الله، وصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم.